السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي وإخواني المغاربة أجمعين، شباب وشابات، رجال ونساء وأطفال، إني أحييكم على عزتكم بدينكم ووطنكم وملككم. أحييكم، أحيي الإخوان اللي عزتهم النفس وعندهم كرامة وعندهم غيرة، وكنحيي كل غيور الوطن ديالو والملك ديالو والدين ديالو. أخواتي وإخواني، أعتذر إذا تفوهت بكلمة غير صالحة وغير لائقة، وأنا أحاول بما أمكنني لكي لا أتفوه بكلمة خارجة الآداب. اللي بغيت نقول لكم كما سبقوني الإخوان وردوا على هاد الكلب، حاشاكم، يعني الكلب استسمح، وانتم كلكم كتقولوا كلب وكتقولوا اكثر من هادشي هذا، انا مأكد وعلى يقين. نقدم لكم راسي بعدا. اسمي عبد الله. كنت جندي متقاعد، حاليا متقاعد وغير متقاعد تكون عميق ومحسن. انا متقاعد، تاكدوا مزيان. انا خدمت الوطن وخدمت العرش العلوي في عهد المرحوم الملك الحسن الثاني رحمه الله، وفي عهد جلالة الملك حبيبنا وأخينا وابننا محمد السادس نصره الله. اللي بغيت نقول لكم غنرد على الكلب اللي الشعار ديالنا كله هو لحو في النفايات: الله، الوطن، الملك. وفقد الثقة ديالو في الله، استغفر الله العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفقد الثقة ديالو في الوطن، هذا ما عندوش مبدأ، ما عندوش أصل. وفقد الثقة في الملك. إذن هذا جمع كل شيء، ما خلى حتى حاجة. ونعطيه واحد التحية رغما عن أنفه ويسمعها، موسيقى ديال الترحيب. وفين مشى جلالة الملك كي سمعوها وسمعها. تنصت عاش الملك وعاش سيدنا وعاش أمير المؤمنين رغما عن أنف باك وأنف أمك، لا يرحمهم، لا مربوك شيء. لا انت ما احترمتيش المقدسات وما احترمتيش، كيفاش نحترم امك وباك؟ ما يمكنش. واللي بغى يلومني يلومني، اللي بغى يلومني يلومني. هو كيسب، حنا نردو عليه. هو سب اكثر منا حنايا. فقد الثقة ديالو في الله، قالها بفمو، قالها اعترف بها. هذا ملحد، هذا ملحد. النصراني تلقى معاه حل، اليهودي تلقى معاه حل، حتى واحد. هذا فريد من نوعه. ربي عرجو، علاش تفلي رجليه، علاش عوقو؟ الله تبارك وتعالى عارف، لأن هو اللي خلقنا، هو اللي عارف شنو فينا. وكل منقوص منحوس كما قالوا الاخوان، ولا يعرجوا. بلا ما نكمل شي اخر، لان كاين الناس عندهم معاهات احترموهم. الا هو ولا مسلط، حنا العرج، حنا ما كنعيبوش الناس بالعهل اللي عندهم او بالعائق اللي عندهم، لا، حنا كنحترموهم وكنقدروهم وكنغادروا في الشانطي نوريهم شي طريق. اللي هاد العكاز كنديوه حتى البلاصة ديالو، اللي عنده كروسه ما بقاش عاجز، غير عاجز ماشي حتى معوق، عاجز كنهزوه ليه ونعاونوه. حنا المغاربة هكا، حنا المغاربة هكا كندوو خوتنا. انت منين خرجتي؟ انت ماشي مغربي اصلا، قد قبض مجوسي ولا امك يهودية ولا شوف الكذب ديالك منين، الله اعلم. يعني انت هكا بهذه الطريقة هذه تاع ديك اليهود والنصارى العالم كيامنوا بالله، انت ما كتامنش بالله. هذه النقطة هذه نركز عليها مزيان. انت ملحد وكتعاير الوطن ديالك، الوطن اللي عاشوا فيه جدودك وعاشوا فيه جيرانك وعائلتك وتريك باباك كاملة وكبرتي فيه فوق التراب ديالو الحمار، وسمحوا لي كتعاير الوطن ديالك. والمغاربة شحال المغربي اللي كاع قودك وداك ولا هزك الكروسه ولا صدق عليك، وانت بعدا كاين مول المسعايه، لان يعني عندك الله يرحم والدين بزاف، الله يرحم والدين ولا ما انت قاري، ما انت مثقف، انت ساعي، انت ساعي وطلاب. لان الساعي والطلبة هما يكونوا عندهم هاد الله يرحم والدين. اللي ما لاحظهاش يلاحظ، ارجوكم لاحظوا حركاته وكلماته وجميع المسائل ديالو. وراه نقول لكم اخواني اخواتي المغاربة، سمحوا لي، انا راه ما مثقفش، ما قاريش، انا ما قاريش. الخامس ابتدائي، عندي الخامس ابتدائي، حتى غلطت ولا خطأت اعتذر لكم وسمحوا لي. ولكن الخبرة ديالي والذكاء ديالي كنحلل بنادم، كتشوف، لان ماشي المدرسة كيتعلم، حتى الشارع كيعلم، حتى ال marché كيعلم، حتى القهوة كتعلم، حتى الخدمة كتعلم. اي خطوة مشيتي ليها راك كتعلم. المدرسة اللي من الصباح فاش كتخرج من الدار ديالك العمل او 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 كتقرا. دير نقطة الفطور نرجعوا للاهم. هاد الكلب هذا انا ما نقول لا هاد السياد ولا هاد السي فلان ولا هاد السي ولا هاد السي، انا ما غنسميش شيء، لا ما غتثق مع حتى سميه الا الكلب. هادي غتثق معاه. كتعاير المغاربة كتقول لهم المغرب كاكا، ها المغاربة كاكا. سمعوا المغاربة، سمعوا وردوا عليه الاخوان، ردوا عليه الاخوان. كنحييهم على الروح الوطنية ديالهم والمعزه والحب ديال الملك ديالهم. ردوا عليه ومازال يردوا عليه، والله اعلم شنو غيوقع. يعني هو دار حاجز احمر ما بينه وبين الوطن ديالنا، دار حاجز احمر، خط احمر لا يستطيع ان يتجاوزه، لا يستطيع ان يتجاوزه. يعني هادي وكتعير الملك الحمار، توصل الملك لا في الطيبوبه ديالو ولا في الانسانية ديالو ولا في الاخلاق ديالو ولا الثقافة. الثقافة ما نهضروش عليها، الثقافة عالية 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 جدا، علوم سياسية، علوم اقتصادية، علوم دينية.